السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عاملين ايه يا احلى متابعين في الدنيا؟ شايفين يا جماعة الحاجات القمر دي؟ الرز المشكل الالوان ده، وبفتيك لحمة، وكفتة فراخ، وكفتة لحمة، وطبق سلطة حلو كده ومخلل وجرجير. عايزة اقول لكم يا جماعة، المفروض ان الاكلة دي كانت هتبقى على البحر. كنا هنعمل المشويات ديت على البحر كده عندنا هنا في السعودية في الدمام. انا موجودة في الدمام. بجد الدمام جميلة قوي يا جماعة، ما شاء الله. ربنا يوفقكم يا رب بزيارة الكعبة وزيارة النبي يا رب، اللهم امين. وجاء الخبر المحزن. طبعا انا مجهزة يا جماعة بقول لكم هنا اعملوا لايك وكومنت حلو منكم واشتراك في القناة وفعلوا زر الجرس عشان يوصل لكم كل جديد. مجهزة يا جماعة التتبيلات والمشويات والحاجات دي من بالليل. كنا يوم خميس علشان يوم الجمعة اجازة. قلت بقى ايه، العيال طالبين مشويات، بيحبوا هما المشويات وكده، ربنا يبارك فيهم يا رب. فقلت ما اعمل لهم ايه شوية مشويات. وجاء الخبر المحزن. الصبح بدري يجي تليفون إيه لجوزي، حالة وفاة عند صاحب الشغل. والمسافة ما بين البلد اللي هو يروح يعزي فيها واللي احنا قاعدين فيها تقريبا كده ساعتين. طبعا انا نمت وصحيت من النوم اكتشفت الخبر ده. عايزه اقول لكم بقى، والعيال شبطانين وشايفيني بالليل ان انا بقى هعمل المشويات والحاجات الجميله دي وخلاص بقى. اول ما صحوا من النوم ولقوا الموضوع اتكنسل بقوا يعيطوا ويصوتوا. والله يا جماعه زي ما بقول لكم كده بالظبط، ما بكذبش عليكم. طب هعمل ايه؟ قلب الام اتحرك. قلت لهم بس يا ولاد، طبعا كان جوزي بقى راح يعزي طول اليوم بره، كمان اتأخر كمان حتى، يعني رايح من بدري وانا والعيال قاعدين. قلت ازعلهم؟ ابدا، ما زعلهمش. قلت لازم اشوي. فكرت بقى يا جماعة في الشوي فين. تابع الفيديو وشوفوا انا شويت فين. انا الفيديو ده كله مفاجآت من اوله لاخره، وهتشوفوا بجد انا عملت ايه. ويلا تعالوا نشوف هنعمل ايه مع بعض. عندي هنا يا جماعة التتبيلات بقى اللي انا هعملها. عندي بصل، عندي فلفل الوان، و زي ما انتم شايفين معايا كده اخدت نص كمية في الكبة بتاعتي كده في المفرمة بتاعتي، وهبدأ ان انا اضربها. زي ما انتم شايفين. تابعوا الفيديو ده يا جماعة بجد هيعجبكم قوي، عشان تعرفوا ان الست الشاطرة رزق. طبعا احنا مجهزين الشواية ومجهزة الفحم ومجهزين كل حاجة. وسبحان الله يجي كده في وقت ما انت حد واحد كده يكون مجهز حاجة، بيجي كده سبحان الله حاجة من عند ربنا ساعات تمنعه من الحاجة دي. ولكن نقول الحمد لله على كل شيء مقدر ومكتوب يا جماعة. زي ما انتم شايفين كده بقى انا هنا ايديا طبعا كان فيها مية، فانا بلف الجهاز كده معايا، كان معصلج معايا شوية عشان انا ايديا مبلولة من مكان بقى ما انا غاسلة الحاجة وكده. احاول ان انا افك فيها مش نافعة. كان بصراحة يا جماعة يعني انا يا ريتني كنت افتكرت الموقف ده، ان من بالليل البتاع الكب معايا مش راضية تتفتح خالص، قفلت يا جماعة ومش راضية تتفتح، يعني ما حصلتش قبل كده. المهم قلت اما اشغلها بقى وامر لله، يمكن لما تشتغل تتفتح. انا بفرم فيها يا جماعة اهوت. عايزة الفرم ناعم خالص. وزي ما انتوا شايفين معايا انا بفرم هنا يا جماعة واحدة واحدة كده. يلا يا جماعة اعملوا لي لايك وكومنت حلو منكم كده، بفرح يا جماعة والله لما تعملوا لي كومنت حلو منكم او لايك او اشتراك في القناة. ربنا يكبر بخاطركم يا رب. لازم يا جماعة نساعد بعض وندعم بعض عشان ان شاء الله نوصل نحقق كل اللي احنا بنحلم بيه وبنتمناه. انا هنا بحاول اشيل
الغطا بتاع الكبة يا جماعة برضو مفيش فايدة، مش راضي يتحرك. هي الخروجة باينة من اولها. زي ما انتوا شايفين معايا، اول مرة اتعلق معايا بالمنظر ده. مفيش حتى بالسلاح بتاعها برضو مفيش فايدة. قلت اما افكه يمكن تتفتح برضو تقريبا كده. قعدنا نحاول مع بعض لغاية فين وفين ما حنت عليا وقامت اتفتحت، الغطا اتفتح. زي ما انتوا شايفين معايا، كل ده عمال احاول يا جماعة، واحاول واحاول. الحمد لله، الحمد لله يا جماعة، صعبت عليها والغطا اتفتح الحمد لله. جبت بقى انا معايا الطاجن ده. المهم يا جماعة جبت الصينية بتاعتي زي ما انتوا شايفين معايا كده. انا جبت هنا 2، واحدة هتبل فيها والتانية هحط فيها التوابل كلها، عشان التتبيلة اللي قدامي دي انا هعملها لأكتر من حاجة، مش كفتة بس. تابعوا معايا الفيديو عشان تشوفوا التكات وهنعمل ازاي. حطيت هنا زي ما انتوا شايفين كده الخليط اللي انا عاملاه، وهبدأ اصفيه عشان انا عايزة الخليط من غير مية. هبدأ اقطع برضو بقية الخضار اللي عندي ده. حاطه فلفل اخضر وفلفل اصفر وفلفل احمر زي ما انتوا شايفين كده. طبعا انا كنت مقطعه الجزء الاولاني وفرمته، ده الجزء التاني. شايفين يا جماعه انا قاعده في امانه الله بعمل الاكل، الاقي كده ابني الصغير ربنا يهديه يا رب، اي حاجه قدامه بقوم رميها، اي حاجه بقى يعني، لو حتى جنبه ايه بيقوم رميها في اي حته او في اي حد. انا بقطع هنا الخضار زي ما انتوا شايفين معايا. كل كمية الخضار اللي قدامكم دي انا هقطعها. شايفين يا جماعة الفلفل الالوان ده؟ الفلفل ده من مصر يا جماعة، مصر وجمالها. والله يا جماعة مصر وحشتني قوي. بلاقي هنا ما شاء الله خضار وحاجات جاية من مصر، ما شاء الله حاجات يا جماعة تحفة، والله العظيم ما شفتهاش في مصر قبل كده. ببقى مستغربة اصلا، يعني معقولة الخضار ده ولا الفاكهة دي موجودة في مصر؟ سبحان الله. طبعا هنا برضو عندنا في السعودية ما فيش زراعة كتير، معظم الاكل والحاجة كلها مستوردة. تلاقي بقى فواكه وخضروات من جميع انحاء العالم، وكل نوع مكتوب مثلا البلد اللي جاي منها. بس ما شاء الله والله يا جماعة حاجات بجد جميلة قوي، حاجات رائعة ما شاء الله. تحياتي يا جماعة لاخواتي السعوديين، ربنا يا رب يبارك فيهم، واخواتي المصريين وكل اللي بيتابعوني. وبشكركم يا جماعة على دعمكم وثقتكم الكبيرة فيا دي، والله بجد بشكركم. اكبر نسبة مشاهدة يا جماعة عندي من المملكة العربية السعودية ما شاء الله، وبعد كده مصر. اخواتي المصريين، اخواتي المصريين ادعموني، واخواتي السعوديين ربنا يجزيكم كل خير يا رب، الله يسعد قلوبكم جميعا.
واخواتي من المغرب واخواتي من الجزائر، كل المتابعين الكرام اللي بيتابعوني، تحياتي يا جماعة، كلكم على راسي، ربنا يسعدكم يا رب، متحرمش منكم ابدا، ربنا يجزيكم كل خير. هشغلها تاني. ايه ده ابني يا جماعة اللي بيرمي اي حاجة. هو بيحب يطبخ معايا برضو على فكرة، انا حاسة كده ان هو في الاخر هيطلع شيف. زي ما انتوا شايفين معايا، هو بيحب يشغل اي حاجة، يعني اي حاجة فيها ادوات كهربائية فيها زرار لازم هو اللي يشغلها ويقفلها، لو ما شغلهاش وقفلها ممكن يفضل يعيط طول اليوم يا جماعة. زي ما انتوا شايفين كده، انا فرمت برضو الجزء التاني كده. شوفوا المرة دي يا جماعة طلعت معايا، المرة الأولانية مش عارفة كانت معلقة معايا خالص. بس يا جماعة الواحد لما بيكون عنده إصرار وعزيمة وعايز يعمل الحاجة هيعملها، يعني سبحان الله حصل حالة الوفاة. والله يا جماعة أنا خلاص بقى قلت لأ خلاص أنا مش هعمل المشويات والحاجات دي، هأجلها ليوم تاني لغاية بقى مثلا جوزي يبقى موجود وكده، لأن ايه بصراحة هو اللي بيشوينا الحاجات دي، يعني أنا بتبل وهو اللي بيشوي، وساعات بقى أنا اللي بشوي كده، بس ايه لما يكون مش موجود. فالمهم ايه سبحان الله يشاء القدر ان يحصل حاجة، واجي عايزة الغي كل الموضوع ده، بس اطفالي بقى يا نهار يا جماعة، يا نهاري على اللي عملوه. انت يا ماما بتكدبي علينا، انت يا ماما بتضحكي علينا، طب انت مش عاملة الاكل من بالليل يا ماما، ازاي يا ماما، ازاي احنا عايزين ناكل من الحاجات دي اللي انت عاملاها. قاعدين جنبي بصراحة يا جماعة وانا بعمل الحاجات دي زي ما انتوا شايفين معايا كده، هما جنبي وخلاص بقى عارفين هما بيحبوا بقى الكفتة والمشويات والحاجات دي وكل حاجة. المهم يا جماعة بقى ايه، انا خلاص فرمت كده الكمية كلها معايا، بصفيها كده زي ما انتوا شايفين، انا بصفيها بايديا. المهم يا جماعة بقى صفيتها خالص، انا بعمل كده عشان اصفي المية منها خالص، على فكرة المية بتاعت التتبيلة دي برضو هحتاجها، مش هرميها زي ما انتوا شايفين. صفيتها كده، وهنزل بقى بالتتبيلة بتاعتي. ما شاء الله الفلفل اللي مخلي لونها عامل ازاي، الفلفل الاحمر. عندي هنا طبق لحمة مفرومة كده، كنت حاطاه في الفريزر. اخدت بقى شوية ايه تتبيلة كده، طبعا انا عايزة كمية التتبيلة دي كلها تكفي ايه المشويات كلها اللي انا هعملها شويها. نزلت بقى بحبة بهارات مشكلة، شوية فلفل اسود،
وعندي ملح، لا عندي بهارات برضو مشكلة انا عاملاها، هنزل برضو عليها بشوية. شوية بابريكا، وعندي شوية ملح، وابني برضو بيساعدني، بحب يا جماعة يساعدني اوي، بحب يحط الحاجة اهو زي ما انتوا شايفين كده، ايديه قبل ايديا. برضو بحط توابل، وكنت حطيت ملح برضو يا جماعة اهو، زودت شوية عشان حسيت ان هي محتاجة ملح. هقلب بقى كده كل المكونات دي في بعض، اهم حاجة نقلبها تقليبها حلوة عشان كل اللحمة دي تشرب من التتبيلة والبهارات اللي موجودة فيها. اهم حاجة يا جماعة الكفتة نقلبها كويس جدا وتكون ناعمة زي ما انتوا شايفين. طبعا هفضل اقلب فيها كده لمدة من 3 ل5 دقايق، اعجن فيها كده زي ما بعجن الدقيق بالظبط العجين. المهم بقى يا حبايبي زي ما انتوا شايفين حطيت شوية تتبيلة كده، ولازم الكفتة نقعد نقلب فيها كويس جدا عشان تبقى ناعمة والمكونات كلها تختلط ببعض زي ما انتوا شايفين معايا كده الحاجات الحلوة دي، شايفين ما شاء الله. زي ما انتوا شايفين معايا انا فضلت اقلب فيها كده يا جماعة فترة حلوة علشان خاطر المكونات كلها تختلط ببعض والكفتة معايا تبقى ناعمة، عشان لما تيجي تعمليها على السيخ تصبعيها تبقى معاكي متماسكة زي ما انتوا شايفين معايا. خلاص كده ديت بقت جاهزة معايا، هعبيها بقى في طبق كده واغطيها بالاسترتش. انتوا شايفين الطبق بتاعي، وانا كنت اصلا الحاجات دي زي ما قلت لكم من شويه عاملاها من بالليل علشان تبقى واكله التتبيله وتبقى جاهزه. ومبارك عليكم يا جماعه، ربنا يجعل ايامكم كلها سعاده وهنا كده يا رب زي ما انتوا شايفين. بجيب انا بقى هنا الاسترتش واغطيها عشان احطها في التلاجة. يبقى انا كده خلصت اول حاجه، خلصت كفته اللحمه.
تابعوني عشان نكمل بقية المشويات، لسه في كمان. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد أجمعين. رد عليا حلوين في الكومنتات. ربنا يسعدكم يا رب ويجعل أيامكم كلها سعادة وهنا ورضا من عند الله. المشكلة بقى في الاسترتش يا جماعة، بيقعد بقى على ما يتفك، تقعدي بقى تطلعي حتة منه وتعملي وتفكيه، هو ده التأخير. صباح الفل والأمل والسعادة والياسمين على أحلى متابعين. بس شوفوا ما شاء الله يا جماعة، والله بجد ريحتها وطعمها كان خطير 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 خطير. شايفين؟ حاجة كده كانت روعة. والمية اللي انا سايباها دي، اللي مصفيها دي، مش هرميها على فكرة، هعمل بيها الكفتة كل المشويات هكبها عليها كده وهي بتستوي، بتدي طعم حلو قوي وطراوة للمشويات، والكفتة بتبقى جوسي كده وتبقى جميلة. زي ما انتوا شايفين معايا. طبعا ابني ما شاء الله بيساعدني، لازم يحط التاتش بتاعه. الحمد لله يا جماعة، الاسترتش اتفك الحمد لله. اغطي بقى كده. زي ما انتوا شايفين معايا. خلاص انا كده غطيته، خلصت اول جزء اللي هي كفتة اللحمة معايا، وهركنه على جنب كده او احطه في التلاجة. انا كنت عاملة بقى الحاجات دي بالليل، كانت واكلة التتبيلة وكانت طعمها بجد خطير. عندي بعد كده مرحلة بفتيك اللحمة. رحت بقى للجزار اللي انا بتعامل معاه، والحمد لله الجزار اللي انا بتعامل معاه مصري، لان ما شاء الله هنا في جنسيات مختلفة يا جماعة. ساعات اصلا بتبقي ماشية كده حد يكلمك ولا انت فاهمة هو بيقول ايه ولا هو فاهم انت بتقولي ايه. فالجزار قلت له انا عايزة بقى ايه، نص كيلو بفتيك كده شرايح. والله بجد يا جماعة عملها لي، عمل لي نص كيلو لحمة بفتيك شرايح كده ودقه، وكان مجهزه على عمايل زي عندنا في مصر بالظبط. اخدت انا بقى شوية تتبيلة كده برضو. ما هي التتبيلة اللي انا عاملاها دي يا جماعة عاملاها لكل المشويات، تنفع لكل المشويات. شوية بهارات مشكلة، شوية برضو بهارات انا عندي يا جماعة نوعين بهارات مشكلة. نوع ببقى عاملاه كده بخلط كل المكونات مع بعض، ونوع ببقى جايباه جاهز. شوية بابريكا،
ده ملح مع توابل برضو، شوية فلفل اسود، كل حاجة كده نص معلقة صغيرة. عصرة ليمون، لازم يا جماعة بقى البفتيك ولا كده نحط لها يا اما ليمون يا اما خل عشان تستوي معايا بسرعة. انا عصرت هنا ليمون واحط برضو معلقة خل، سواء الليمون او الخل بيسوي الحاجة. بعصر هنا الليمون زي ما انتوا شايفين معايا. معلقة زيت، تمام. وبعدين نقلب كل المكونات دي مع بعض. سبحان الله، انا كنت عامله التتبيله واحده بس يعني كان كل طعم من المشويات دي كان لها طعم مميز والله بجد يا جماعه. يعني تتبيله واحده بس بثلاث اطعمه مختلفه. شايفين؟ بقلب بقى كده. شايفين؟ هنا انا بدوق الملح بشوفه مظبوط ولا لا. هبدأ بقى ارص معايا الشرايح البفتيك، لا اللي هي اللحمة. شايفين ما شاء الله؟ بوريها لكم عاملة ازاي. بحط طبقة تتبيلة كده، وبعدين هفرد بقى ايه اللحمة اللي معايا، الشرايح اللي معايا البفتيك دي بفردها كده عشان تبقى واكلة التتبيلة. عشان كان مقطعها شرايح كبيرة، بس انا هاجي بقى لما اجي اشويها اقطعها شوية عشان مش عايزاها كبيرة قوي كده. واحط برضو من على الوش تتبيلة. زي ما انتوا شايفين كده بفرد كل التوابل كده، التتبيلة ديت على الشرايح اللحمة بتاعتي عشان تبقى شاربة كلها من التتبيلة. باخد الشرايح وبرصها كده يا جماعة، اهم حاجة نرصها. بوزع عليها التتبيلة.
برص برضو كده، بعمل طبقة لحمة وطبقة تتبيلة، طبقة شرايح لحمة وطبقة تتبيلة. كان لسه في برضو، انا برص هنا كده فوق بعض عشان كله يبقى واكل التتبيله. اللحمه تتشرب بالتتبيله يا جماعه. شايفين ما شاء الله الجزار مقطعها حلو ازاي، ودقيقها وما شاء الله جاهزه. احلى حاجه هنا ان انتي عايزه اي حاجه بيعملوها لك جاهزه. زي ما انتوا شايفين كده بفرد بقى ايه كل المكونات مع بعض. هكب بقى كل اللي عندي ده كده على البفتيك اللي معايا ده، شرايح اللحمه خلاص. وبرضو اقفل عليها واحطها في التلاجة. يبقى انا كده خلصت من تاني نوع مشوي. زي ما انتوا شايفين معايا كده. جيب برضو الاسترتش بتاعي، الحمد لله اتفك يا جماعة، اتفك بسرعة الحمد لله، ادعولي. هغطي برضو كده. طبعا الاسترتش ده يا جماعة حلو قوي، بيخلي الحاجة ما تنشفش. يعني انتوا لو حطيتوا الحاجة مكشوفة كده في التلاجة بتنشف، انتوا غطاها بأي حاجة. مش متوفر عندكم الاسترتش ده يا جماعة، غطوها بأي حاجة، غطاها بطبق، غطاها بغطا، بأي حاجة. اهم حاجة ما تسيبهاش مكشوفة، عشان اما اي حاجة بتساب مكشوفة يا جماعة بتنشف، وشها بيجي عليه طبقة كده ناشفة. انا هنا كده خلصت برضو البفتيك بتاعي. ما شاء الله شايفين يا جماعة القمر، شايفين الحاجات عاملة ازاي بجد، كانت روعة والله العظيم يا جماعة. هغلفها كمان بطبقة كمان. زي ما انتوا شايفين. خلاص تمام كده. خلاص يا جماعة كده خلصت الكفتة، كفتة اللحمة، وخلصت بفتيك اللحمة اللي شرايح اللحمة اللي هنشويها، كل ده يشوي على الفحم. فاضل عندي اخر حاجة اللي هي كفتة الفراخ، نعملها مع بعض. شايفين ما شاء الله كفتة الفراخ جايباها جاهزة. افتح كده، مفيش عندك مثلا جاهزة كده، جيبي صدر فرخة ولا حاجة، وافرميه في المفرمة بتاعة الخلاط، يعني مش حاجة. لو فرمتيه في مفرمة الخلاط هتتفرم معاكي ويبقى زي الفل. ساعات بعمل كده. ما بيكون عندي مثلا فراخ بقوم جايه فرماها في مفرمه الخلاط اللي هي الصغيره بتاعه التوابل دي، والله يا جماعه المطحنه. بس طبعا حبه حبه، يعني ما تحطيش كميه كبيره عشان هي بتبقى صغيره.
نزلت بقى بالتوابل كده. ننزل بقى بالتوابل يا جماعة. احنا نزلنا بتتبيلة البصل والفلفل الالوان، حطيت بهارات مشكلة، شوية بابريكا. التوابل كلها اللي كانت عندي دي حطيتها لكل الانواع، هي تنفع لكل الانواع على فكرة. ده حبهان مطحون، من كل نوع نص معلقة. فلفل اسود نص معلقة، وملح، عندي ملح برضه اهو. ونقلب المكونات دي كلها مع بعض زي ما انتوا شايفين معايا يا حلوين، لغاية ما الكفتة تتشرب بالتتبيلة وبالتوابل. حاجة نقلب كويس، اهم حاجة التقليب. انا بجيب كله مع بعضه كده بقلبه علشان ايه؟ يبقى كله واكل التتبيل، علشان لما تيجي تشوي بقى تلاقي الطعم بقى طعمه تحفة، هيبقى طعم بجد مميز. زي ما انتوا شايفين. عندي الطبق بتاعي. المشكلة بقى في كفتة اللحمة الفراخ يا جماعة بتبقى سايبة شوية، ما بتبقاش متماسكة زي اللحمة، هتلزق في ايدك كده شوية، بس مش مهم. انا هقولك ازاي تعملي تصبعيها على السيخ، عشان بتبقى ناعمة قوي. لان اصلا لما بتيجي تتفرم ما بتستحملش، بتتفرم بسرعة، يعني بتبقى مفرومة ناعم جدا. انا هنا بطلع اللي موجودة في الصينية عندي. لازم يا جماعة ما نسيبش حاجة، الحاجة غالية، نعمل ايه؟ لو فرفوتة مش هنسيبها. زي ما انتوا شوفوا يا جماعة شكلها ما شاء الله عاملة ازاي، بجد شكلها وطعمها كان قمر قمر قمر، حاجة كده بجد يعني مختلفة. سبحان الله، وكل نوع من المشويات ده كان ليه طعم مختلف ومميز. زي ما انتوا شايفين. خلاص كده الحمد لله. هجيب بقى برضو الاسترتش بتاعي واغطيه علشان وشها ما ينشفش مني. وش اي مشويات ولا اي حاجة يا جماعة عايزين تحطها في التلاجة غطوها. مفيش عندك اللي هو الورق النايلون ده او الاسترتش ده، اعملي باي حاجة، بغطا، باي حاجة.
يلا يا جماعة اعملوا لي لايك وكومنت حلو منكم كده، واشتراك في القناة عشان يوصلكوا كل جديد. ادعموني يا جماعة، ادعموني انتوا ان شاء الله السبب في الدعم. انتوا بايديكم انتوا اللي انا ممكن اوصل. خلاص كده انا بغطيها. بفكر انا بقى بالسكينة اقطعها علشان خاطر ايه، ايديا برضو مش من مكان الكفتة لازقة شوية. كنت اعملها بالمقص بس للاسف ما كانش فيه جنب مقص، بس الحمد لله السكينة يعني ايه نفعت. زي ما انتوا شايفين. بقول لكم هنا اعملوا لايك، يلا انزلي اعملوا لايك واشتراك في القناة، ما تزعلنيش، انا شايفاكم يا جماعة، انتوا حرين. اللي مش هيعمل لايك هو حر، ولا اشتراك. ربنا يكبر بخاطركم يا رب ويساعدكم جميعا. عندي بفتيك اللحمة وعندي كفتة لحمة وكفتة فراخ. يلا بقول لكم شايفين الحاجة هنا تمام. شايفين ما شاء الله شكلها عامل ازاي، حاجة بجد روعة. كفتة اللحمة، كفتة الدجاج او الفراخ، بفتيك اللحمة او شرايح اللحمة. شايفين ما شاء الله. انا كده ايه خلصت كده المشويات. كل الكلام ده كنت عاملاه من بالليل زي ما قلت لكم من شويه. قمت الصبح بقى يا جماعه، صحيت بعد ما كده سمعت الخبر، قلت بقى لازم اعمل شويه رز. قلت اما اعمل شويه رز بسمتي، شويه زيت كده في حله، على شويه بصل متقطع شرايح صغيره، قطع صغيره، ورق غار، فلفل اسود، حبهان، لومي، ونقلب المكونات دي كلها مع بعض في تشويحة البصل. بتفرق يا جماعة جدا، بتفرق بتفرق بتفرق. وعندي الرز كنت غسلاه، ما بنقعوش يا جماعة، انا بزود له المية وخلاص. كل كوباية رز بحط لها كوبايتين مية، ولكن ما بنقعوش. ابدا احط المية زي ما انتوا شايفين اهو. هما تقريبا كان عندي 3 كوبايات مية، حطيت 6 كوبايات 3 كوبايات رز، حطيت 6 كوبايات مية. هقلب تقليبه حلوه كده بقى الرز مع الميه مع التوابل اللي انا كنت حطاها، بس لسه ما كنتش حطيت ملح. واحط الملح بتاعي واقلب كده كويس جدا، واغطي عليه لغايه ما ينشف. اول ما ينشف يا جماعه بقى انا عايزه اعمل الرز ده بثلاث اشكال، 3 الوان، اعمله اصفر واحمر وابيض. حطيت شويه كركم في جنب، كان عندي لون طعام احمر صحي، حطيت شويه في جنب برضو وسبت. وده زعفران، حطيت شويه في جنب زي ما انتوا شايفين، وسبت الجزء ده من غير حاجه، عايزه ابيض. بقول لكم هنا اعملوا لايك. وسبته وغطيت عليه. قلت بقى اما اعمل الحاجات دي اصبعها عشان ابدا مرحله الشوي. الميه زي ما انتوا شايفين اهي، مرمتهاش ولا حاجه، هصبع بيها. وجبت السيخ بتاعي، هقلب برضو كده تقليبه حلوه.
زي ما انتوا شايفين باخد قطعة طبعا بقى بعمل بشكلها على السيخ كده ما شاء الله. شايفين عشان اتحطت في التلاجة قعدت ليلة كاملة متماسكة ازاي ما شاء الله. لازم اي مشويات تعملوها يا جماعة حطها في التلاجة. لو عايزة تعملها في نفس اليوم على الاقل حطها ساعة. شايفين ما شاء الله متماسكة وجميلة ازاي. انا هنا هشيلها من السيخ عشان انا هرصها على الشبكة، لان الشواية عندي ما شاء الله كبيرة السيخ بيسقط منها ما ينفعش ان انا احط السيخ عليها. لكن الشبكة بقوم حاطة عليها وتبقى حجمها كبير شوية وهتشوفوا دلوقتي. اهم حاجة برضو صوابع الكفتة يا جماعة ما تطخنوهاش قوي عشان تبقى مستوية معاكي وتبقى طعمها حلو. اهو زي ما انتوا شايفين. بصبع الكفتة كلها كده. وبنزل بالمية بتاعة التوابل دي بجد ريحتها روعة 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 روعة. هتخلي الحاجات دي برضو في حتة تانية هتنقلهم في نقلة تانية. مية بصل اي مية توابل يا جماعة اوعوا ترموها حطها في الفريزر وبعد كده اعملوا بقى الحاجات دي. محدش يقول لا خلاص هرميها انا مش محتاجة، لا هتحتاجوها. بتدي ريحة طعم حلو وريحة حلوة وبتخلي الحاجة طعمها جوسي كده. شايفين ما شاء الله. اهم حاجة تعملوا كله نفس الحجم. ومن الاخر كده تضغطوا عشان ايه متبقاش ايه سايبة او ما تبقى مفتوحة كده، لا تصبعوا حلو. ما شاء الله بتطلع معايا بكل سهولة. ليه؟ عشان واخدة ريحتها في البرودة بتاعتها. زي ما انتوا شايفين. شايفين معايا ما شاء الله. حسيت ان هنا هتبقى حجمها كبير اوي قمت قاطعة منها حتة نقصتها شوية عشان انا عايزة اسوي كل الحجم ببعضه. مستمرية برضو في التصبيع الكفتة عشان تبقى جاهزة. كل المكونات انا هجهزها عشان احطها على الفحم على طول عشان لما اشغل الفحم الشواية اشوي على طول ما تبقاش في حاجة ناقصة. مدهنها برضو كده بالمية توابل التتبيلة مية التتبيلة. حسيت ان هي كبيرة قسمتها شوية. طبعا يا جماعة هي لونها احمر كده عشان كنت حاطة فيها فلفل رومي احمر. ما شاء الله الفلفل بيدي لون حلو. شايفين الطريقة عاملة ازاي عشان تبقوا عارفين. بضغط عليها بايدي كده تتفرد معايا وتمسك معايا. زي ما انتوا شايفين.
وبدهنها برضو بمية التتبيلة دي واطلع. شايفين؟ ده يعتبر يا جماعة ملف كامل للمشويات. زي ما انتوا شايفين معايا، لما الاقيها كبيرة شوية بقوم جاية ايه نقصها شوية. وادهنها بالمية بتاعت التوابل، مية التتبيلة، واطلعها. المية دي بقى يا جماعة بتديها لمعة، وبتبقى مخليه طعمها حلو جوسي كده، بتبقى بجد لها يعني منافع كتير او فوائد كتيرة. يلا يا جماعة قوموا اعملوا بقى وخلي عندكم نشاط كده وابعدوا عن الكسل. ربنا يسعدكم جميعا يا رب. زي ما انتوا شايفين معايا كده. شايفين ما شاء الله؟ اخر قطعة عندي. بعملها كرة كده متماسكة، وبعد كده بقوم فردها على السيخ. وبدهنها برضو زي ما انتوا شايفين بمية التتبيلة. ندخل بقى على كفتة الايه الدجاج او الفراخ. شايفين ما شاء الله يا جماعة عاملة ازاي، متماسكة ازاي؟ شايفين ما شاء الله؟ ولا بتلزق في ايدك ولا ليه؟ عشان انت دهنتيها بمية التتبيلة، عشان مدهونة بمية التتبيلة. او ممكن مفيش عندك مية تتبيلة، شوية زيت جنبك ودهني ايدك بيهم. اعملوا لايك يا جماعة، بفكركم. دهنت انا بقى ايديا زيت، قلت مية التتبيلة مش هتنفع. جبت شوية زيت كده وحطيتهم معايا في الصينية، عشان ايه كل شوية ادهن ايدي بيهم، عشان تنزل تطلع معايا بسهولة، لان زي ما قلت لكم بتبقى ما شاء الله ناعمة جدا، بتبقى مستوية قوي. وبتبقى مختلفة شوية عن كفتة اللحمة.
خليت ايديا كلها زيت عشان ابدا اشكلها. وفي الاخر افتكرت ان انا عندي برضو عصيان الشيش طاووق، قلت طب ما انا اعمل عليها، هاجي دلوقتي اعمل عليها. بس بعد ايه، الواحد طبعا بينسى برضو يا جماعة، الواحد بينسى. ما تقلقوش يا جماعة، اما بتتحط على النار بتمسك، هي بتبقى سايبة معاكي في التشكيل كده، بس هي بعد كده بتمسك معاكي، وبتبقى طعمها والله يا جماعة طعمها احلى كمان من كفتة اللحمة. وقفت انا هنا بقى كده لغاية ايه ما يجيب العصيان، لغاية ما يجيب عصيان الشيش طاووق. الحمد لله العصيان جت. هحط كل اتنين مع بعض كده عشان العصاية مش يعني مش كبيرة، رفيعة عشان تشيل. بسم الله الرحمن الرحيم. طبعا العصيان ديت مغسولة، لازم تبقى مبلولة عشان ما تتحرقش معاكي. شايفين ما شاء الله اهو بقى متماسك. وانا بفرغها هنا كده عشان ايه تستوي متبقاش مركومة. اخد جزء كده واعمله ايه على بشكله على شكل العود اللي معايا. تاني حاجة خلاص قربت اخلص. طول ما انت دهنه ايدك زيت والميه بتاعت التوابل دي معاكي بتبقى معاكي سهله وما بتلزقش في ايدك. ما فيش حاجه من دي معاكي هتلاقيها لزقت في ايدك، يعني مش هكذب عليكي. زي ما انتوا شايفين
اخر صباع. خلاص انا كده خلصت. شايفين معايا القمر بقى، كفتة اللحمة وكفتة الدجاج او الفراخ. يلا اعملوا لايك، يلا ندخل نشوف هنشوي فين، احنا هنشوي فين. شويت في الشقة يا جماعة، هعمل ايه ولادي عايزين كفتة، عايزين مشويات، هزعلهم ابدا والنعمة ما زعلهم ابدا. قمت فتحت الشباك زي ما انتوا شايفين والتكييف، وقلت اما اعمل لهم كفتة، ما اعمل لهم مشويات. بس عايزة اقول لكم ان الشقة كلها كانت